إخوتي، من ألقابه رضي الله عنه أنه لقب بالصاحب، وهذا اللقب ليس أحد لقبه إياه إلا رب العالمين سبحانه وتعالى، حيث قال سبحانه وتعالى في القرآن الكريم حينما حدث عن النبي صلى الله عليه وسلم، فقال الله سبحانه وتعالى: إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. كان هذه الآية في سورة التوبة تحدثت عن رحلة النبي صلى الله عليه وسلم عندما هاجر إلى المدينة المنورة ودخل الغار، فكان المشركون قد قدموا لكي يطلعوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى صاحبه الذين هربوا من مكة أو خرجوا من مكة مهاجرين، فأرادوا أن يدركوهم. فحينما وقفوا على باب الغار إذا بسيدنا أبي بكر رضي الله عنه وأرضاه يقول: يا رسول الله، لو أن أحدهم نظر إلى موضع قدميه لرآنا. فإذا بالحبيب صلى الله عليه وسلم يقول له: يا أبا بكر ما ظنك باثنين الله ثالثهما، إذ قال لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. هذا موقف من مواقف سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه كان فيه مع الحبيب صلى الله عليه وسلم، ولقب بسببه صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم لأنه صاحبه في هجرته.